ايه صلخت لان الجو حلو. خبرني سعد لفه، قال الجو يخبل، مش اطلع برا. خلنا اخذ كاميرا على مود اطق صور ما طول الجو حلو. اخذ سيلفي ويا اللباس هذا. اكو ناس يقولوا لي حفاظه، بس هو الباس بيكم ما تعرفون. خل نشوف الجو والله. عافية سعد لفه، ضربتنا بوري ولا كادين يا زخ. جويس انطب جولات النشل يا معود. خوش انضربنا بوري، خل نطب جو احسن لنا. قال راح البس قمصله والبس بيجامه ثخينه والبس كلاو واطلع برا. وهاي لبسنا قمصله وبيجامه ثخينه، حتى لبسنا جزمه، ولابس هذا هاي ماشينا هاي. وصل يقول لك واحد راح يغسل الماي، يلا ماكو مشكلة. خلينا نروح نطلع برا. شوف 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 الوجه شلون طالع. خلينا نروح نطبش بالمطر. صديق كذي بالدنيا مشمسه، حسب الله شو اسوي؟ صقيت كذي. اي من الساعة كانت الزيخ وهسه هذول من الحر ميتين. انا بوقف فلوس من قبل لا يشوف واحد. لك شنو هاي؟ ابوي ابو حمك من ورا الحر طقت عنده مرارة، جيب لك دقة ماي باردة وصبها بوجهي. ما تقول لي من اجيب لك ماي بارد؟ امس كانت الزيخ، من كان يحسب حساب الشي راح يجيب اليوم؟ ابوي خيط لي راسي. خيط لك منه؟ ما تقول لي ما هو راسك اصلا، هذا من الحر مفجور. يا رب دخيلك هاي كذا قامت تموت. اقول لك هاي فلوس فلوس ما حد يدري. وانا طاقني الفقر. هاي السيارة هذا قد حالي. جويسم ذول ليش ميتين؟ يا بن سليمة ودعت امك ما ادري. عمتي جاسمية وين هالايام بالله؟ بخير بخير، اسلم عليك. هلا هلا بدكاترتنا، تلاحقوهم خطية. هاي شنو هاي حظي شو هذا ما تهمني. اللي حقول امه يا باردة يا ناس. عجين هاي كذا على ماتت ولك ويش ما تشوف بيوم ذولا، شو القضية؟ معقولة الدنيا قد حارة؟ ابويا يستوى رجلي، خلينا نلبد بالفي احسن لي. عمد دارك ابن جاسمية لابس قمصلة وجزمة بالحار، وين رايح؟ للقطب الشمالي؟ يا مصدق والله، اما راح اروح هذه ابدل احسن لي. هذا الجو يلعب وياي مقالب، خلنا نروح البس طلوخ احسن لي. يا ابوي لابس بوتي بهالحار، هسه شو يقولون عليه الوادم؟ لا هو الجو خبلني، خلنا اروح احمره. يا ناس بس قالوا لي شو اسوي، ما قالوا لي وكمان الجو خبلني، شلون انتحر؟ هسه الدنيا شوف الندى ايش كثرة، غرقت بالماي. هم شو اسوي؟ خلنا اولي. ها جويسم مزين جيت عبال ما تجي. شو تريد مني هالمرة بالحر تموتني؟ اعصابك ابوي، شو القضية؟ نريد نجيب موطه، شو القضية؟ بس الموطه صاير عليها دق مخابزه، شلون بينا؟ كان قشمار هذا راح اجيب وياي العزيز، اكو واحد يبوق موطتنا؟ مشينا يلا. الي الي خلينا نجيب موطه. يلا ولك اصعدنا. مو تشتنا بالدرب جويسم بروح امك. ابوي ولك ما جيت ولك باليوم صار نار. بعد ليوم الشي تصبر. بس قل لك وين نحصلها بساعة. ما ادري يا اخوي يا جويسم، يم الله. خما يصير عليه عركة. يا اخوي هي صايرة مشاتل ما تنعرف بعد تتحصل لو لا. بعد لازم نتحضر لها هيك. اخوي راح نموت قبل لا يموت. اعذرني اعذرني. روح مهمتك عوف السيارة ساتر علي. هاي راح نوصل. ها اسمع ولك روح الراجل بيبيتك قل له اريد 5000 لان الموطة صايرة غالية بالكت يعطيك. يلا. ابوي شو القضية هالقد استغلالية؟ يلا يلا روح له وهسه عاد نتفاهم. صار عمي. انا راح اقول له. مو تنسى 5000. ايه افتهمنا. عشانك جدي اريد 5000. وروح امه ما عندي. ترى راح اقول لبيبيتي. لا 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 كش ولا الحجي، تعال تعال. انا اسوي لك تسريحه ببلاش واعطيك 5000 واروح لك. بس مو تقول لي الحجية. هاي يا حجي ما قصرت، تسلم. يوم الاكشر اللي اخذت بيه حبوبتك. هي الا قل لها. لا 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 يا معود وين؟ ايش قد الطاق يا معود؟ ما تقول لي منطيك 1500. ايه تحكي بس قلت لها حبوبتي طال 5000. الله يساعده على هاي المرة. بس اقول لك هذا المطعم قام يبيع موطه، ما ادري ليش، مو تسالني ليش، لانه حتى الميكانيكي قام يبيع موطه، ما ادري ايش صار بالدنيا، لان الموطه سوقها قام يمشي. فاريدك يلا تروح تسبق لهم بساعة، تجيب لنا موطتين وتجي. سبحان ما غير الاحوال، الموطه صار حتى بالبيتزا يبيعها. يلا خل نروح عمي شو نسوي؟ يلا خل نروح نجيب موطه. يلا بكم اللي يبيع موطتي ما خليه عايش، سمعتي لو لا؟ راح اشتري اللي مد ايده اكسرها. جويسم موطتين مو؟ ايش ما ادريك ولك؟ يا معود هي العالم كلها معطبه. شوف هذا اللي وراي طباخ معطب ما اشوفه. ولك يلا طلع شكو موطه ضامها بجيبك يلا بساع. عجيب والله الناس كانت تبوق فلوس هسه تبوق موطات. لا تلغي وطلع اللي بجيبك يلا بساع. يا بهن ذن اخير اثنين وطيتك اياهن. يابا الولد خوش ولد، ايش عندك وياه ما تقول لي؟ ولك هذا كلب بن كلب هذا، لك هذا ما يفيد وياه اي شيء. ابويا فلتنا ابو محمد ولك ايش رد؟ كله من وراك، ولك لا حصلنا الموطه ولا حصلنا اي شيء. لا والله اليوم لو مت لا اخذ الموطه. تعال ولك. ابويا ولك ماجد مشغل السيارة لو لا الشرطة شدنا. ايه زين ولك. خلصنا منها زين. ولك بساع بساع، الموطه كلها بساع راح تموع. بوي ولك جويسم، هذا الصروال ليش منقع؟ بس لا سويتها على روحي. جماله الريحة خرب وينه. ولك عشين الريحة يبو الشارب اليوم. بوي تنقع. شارب بطل بنزين ولك مو ماي. هاي يا ابن الخايس، كله من وراك. بعد ما اطلع وياك لو ما ادري شنو يجي. يلا راح اروح اسبح بالماي، ولا هو ماكو ماي بارد. انا الواد اللي جسمه يلا منا، يلا يلا منا، يلا يلا اللي قال طينا ابوه صمته، يلا منا، يلا خلاص خلنا كلها براحتي هسه. يلا بالله هسه صديق كذي بعد ما حاط الموطه بحلقة الشتاء، كل هاي المصايب والطلايب تاليها هيك. شو الشرطة تدوس على العالم، الاسعاف. اجتك الخيرة، اي جتنا النشده. تعال خلينا نروح نفتح الصابه ونقابلها. شو نسوي عمي؟ ايه جويسم خويا ما لحقت تاكل الموطه. قلعت الموطه بحلقة الشتاء، كل شيء ما شفت منه. اوف يا جويسم، عاد اشتري لك موطه شتوية. يا باشا تحشش على يدته. جويسم حبيبي انت ضايج، شو تعطيني شبقه؟ ادري بيك ضايج انت، بس انا هم اخوك يا اخويا. هذا شنو هذا؟ هذا واحد طلبه ثار باق موطي ذيك المرة، بس بسيطة ضميت لي هذه الشتاء. ما عليك. هسه اخذ هذا كله واحطه براسي. هجينا هاي ال5000 اللي اعطيتني اياها، مشكورين وما مقصر ويانا انت، بس ما كنت تعطينا بدالها 10,000. شنو قشمر عندك اني؟ راح اطلق حبوبتك من وراك. خايب اطير انت وياها.